بالي نهار ولا ماشي قاعد دايرة خير je crois. تطلعوا نهضروا. شوفوا، السلام عليكم. انا ما نحبش واحد يستفزني، فهمت؟ استفزاز ما نحبوش، والعنصريه ما نحبهاش. انا je déteste العنصرية، voilà، انا je suis contre العنصرية. حب من حب وما حبش من يحبش، واللي ما يحبش يضرب راسه في الربع حيوط والخامس الفوق والسادس لتحت. Tout simplement je suis comme ça. تربيت في l'Europe، فهمت؟ يعني عندي عقلية française. يعني نعبر، عندنا حرية التعبير، حرية التعبير. يعني في فرنسا كاينه حرية التعبير. Donc حنايا par exemple كون نحبو نسبو ماكرون ما عجبناش نسبوه، كون نحبو نسبو اي واحد نسبوه، ما كان حتى مشكل. يعني الرؤساء يعني ينتقدوا فيهم، ها، ويعني اي واحد قادرين ينتقدوه. يا خصي انا درك تهضروا على ريبيكا كي قلت كلمة تاع حق. Et alors le problème درك انايا هضرت على les sacs، قلت les sacs تاع ريبيكا faux، c'est des faux sacs. انا مش احد تجي تعميلي عينيا نقول انا c'est vrai، c'est des vrais sacs، c'est des faux sacs. Alors je veux pas انا نجي نكذب هنايا pour faire plaisir à ريبيكا comme quoi c'est des vrais sacs. انا ما تعلمتش بالكذب، donc مانيش كذابه. Donc كي نقول انا faux، c'est faux. الناس اللي يعرفوا la marque درك يعرفوا بلي c'est des faux sacs، c'est pas des vrais sacs، c'est pas وحده. انا ما نقولش واحد، انا نقول لك واحدة اليوم، نقول لك واحدة معليش، c'est pas grave، خطي انا ما نجرحكش اليوم. خليل c'est pas واحدة جات عندها 3 سنين من البلاد، وانا متربيه هنا ب la marque ونعرف la marque، عندي 33 عام هنايا. Donc تجي وحده عندها 3 سنين ولا 4 سنين من البلاد احتنعت لي انا la marque. هاي ما تلعبيش عليا. كي هضرت انا الطفلة هضرت لي، انا جبت الموضوع، انا je donnais mon point de vue، mon avis، tout simplement. Donc تجيني انا ب les faux comptes وتزيد تكتبي لي ما تجبيش على ريبيكا وخلاص وما نعرفش هو وما تي patati patati patata. العنصرية هذيك ما تكزيستيش معايا. انا قادر نروح بعيد في les histoires، انا ما يهمنيش. انا ما نيك la chaîne، نيك اليوتيوب، نيك تيك توك، نيك كلش. انا rien à foutre، انا على هذا نموت، على هذا نموت. انا عندي هذا تاع قزاز كون يطيح يتكسر نيكم. ما شوف انا نقول لكم صح بلا ما نتمنيكو على بعض، انا بلا ما نتمنيكو على بعض. انا جي انا عطاي، انا يتمنيك بيا انا، c'est pas la peine. هاي حلت لكم salon de coiffure ومن بعد شكاين. هاي حليتي une entreprise، دخلتي الشعب الجزائري اللي كان يعاون فيك قاعد يخدم معاك. يا حليتي salon coiffure لعمرك، انت اللي تضربي في الدراهم لعمرك، حليتي commerce لعمرك، حليتيهونا لينا حنايا. ماذا استفدنا منك حنايا؟ حليتي لنا hôpital، درتيهولنا gratuit في الجزائر، كش ما حليتي حاجة في الجزائر استفدنا منك؟ ما استفدنا والو. انت اللي ديما تستفيدي. هاي تتمنيكو بيا انا واحد يهز لك sac تاع Hermès وشاري بيجاما من Pimkie. ما تمسخروش، ما تمسخروش، الحق يتقال. انا تربيت نقول الحق، la vérité نقولها، اللي يحب حب واللي ما يحبش كيف كيف. حب من احب وكره من كره، la vérité نقولها tout simplement. انا ندير الخبز تاعي ودوك نحكي معاك. انا ما نسيتها لكش نهار قلت لي طلابه ولا نعرف. علاه انت بنت من؟ شكون هو بويك انتيا؟ quelle famille انت اللي جيتي منها؟ ما جيتيش تطلبي هنايا، ما جيتيش تمنيكي هنا وتتمسكني وتتبكي وصرالي وطرالي وعاونوني. واشي وكي تقولي انا نلبس نتعرى، انا علاه انت ما تعريتيش الزبي؟ علاه انت ما كلاشيتيش؟ كيفاه طلعتي انت؟ طلعتي بالخدمة، وانا خدمة تاع زبي، وانا des projets انت اللي درتيهم هنايا، وانا خدمة يا اخي غير تطيح. احنا كلنا نعرفو نطيحو، واحنا كلنا نعرفو نعريو، واحنا كل قادرين نديرو اي حاجة. سنطح سنطح، alors قدر مليح. donc باش تجي انا تمنيكي بيا، انا دير les faux comptes هذوك، تقول لي ما تهضروش على ريبيكا وحلا salon coiffure. حلي salon coiffure ولا حلي حتى صالون يحفوا فيه الزبوبه والسواوي. انا j'en ai rien à foutre، qu'est-ce que je m'en fous moi. انا قاعدة تجيبي لي في القفه، قاعدة تبعتي لي في la paie، انا باش نخلص ال loyer تاعي ولا TCD تاعي، je m'en fous، j'en ai rien à foutre. انا ما نعرف حتى واحد، انا نعرف الجيب تاعي، انا نعرف بابام، انا نعرف la carte bleue. merci ياسين، merci tout le monde. نعرف بابام، نعرف la carte bleue تاعي، ونعرف الصحة تاعي، ونعرف ولادي، ونعرف الدار تاعي، tout simplement. ما يهمنيش شكون هي ريبيكا ولا الزب شكون هو الاخر هذيك، ما يهمنيش فيهم انايا. كل واحد ياخذ خدام على روحه. Alors c'est pas la peine تستفزي فيا، انا je donne mon point de vue، نعطي الراي تاعي كيما الناس كل قاعدة تهضر، انا تاينك نهضر. لكن انت حابسه الناس، حابة تقفلي الفم تاع الناس، ما تقدريش تقفلي لي فمي انا، وقادر نروح معاك où tu veux، j'en ai rien à foutre. انا مصنطحه مصنطحه، هاي مصنطحه خلاص، الراس تاعي ça va pas. هاي واحد يكون كلمة يولي مش مليح، يولي ما عرفش هو، يولي قايل. انا مش تاعك كرهنا من زب العنصرية، كرهنا منها. Oublie pas راك عايشه في فرنسا، la France خاصك تتعلمي كيف تعيشي مع الناس تاع فرنسا هنايا، parce que الناس تاع فرنسا هنايا ما يحبوش العنصرية، فهمتي؟ عندنا une autre mentalité، ماهيش ال mentalité تاعك انت اللي عندك انت، مش تاع واحد عنده واحد يعود عنده دراهم يفسخوه. حنا كل عايشين كيف كيف لهنايا. و déjà وانا دراهم انت اللي عندك، حليتي سبيطارات، des entreprises، واش حليتي؟ كوافير، الناس كل عندهم des coiffeurs، كل عندهم des commerces. غرونوبل معمره les commerces، انا les amis تاعي كل عندهم les commerces. Ils sont stables, ils sont tranquilles، ما كان حتى مشكل. شتمني كذا تاع العنصرية هذه اللي عايشين فيها حنايا مع ريبيكا هذه. تمنيكيش بالناس، انا surtout بيا انا ما تمنيكيش خلاص، اقسم بالله ما تمنيكيش معايا خلاص، انا ما نعرفش تمنيك. والله واحد يقول كلمة الحق يجي يقول تجي تتمنيك بيا انا، ديري في les commentaires وخلاص. ريبيكا زبي، ريبيكا واش كاين؟ واش ضلوا تسمعوا فيها. كيفاه comment vous allez réussir avec votre copain ou avec votre mari، comment t'as réussi؟ شفتي واحد تاع زب جبتيه ما نعرف منين، ما عندوش الوراقي، قاعدة تصرفي فيه، comment t'as réussi؟ العلاقة تاع كيفاه؟ العلاقة الحميمية اش ما عندكش؟ انا شوفوه ما كانش معاك في الدار خلا، تقول يخدم عساس، يخدم عساس، كيف يخدم عساس؟ مزوز بريبيك ويخدم عساس، يخلص 900 اورو. هاي زينة بدات منيك، زينة بدات مقعير. انا كان ولفتي تكذبي، مانيش بيك انا بصح الكذب ما كانش معايا. انا ما نتحيش tout simplement، ما نتحيش. انا نعرف الجيب تاعي، ونعرف la carte bleue تاعي، ونعرف ولادي، ونعرف صحتي tout simplement. ما نغاشي الاخر ما نخدمش معاه. قريب يقولوا madame président ولا monsieur président. هنايا انا monsieur président تاعي هو ماكرون، في البلاد تعرفوا تبون. Alors ferme ta gueule et خمسة على البلاصة. T'es personne pour moi. Stop. Stop يا انا marre تمنيك. وهذوك اللي يلحسوا لك الترمه تاعك، هذيك مش موضوع تاعي انايا، فهمت؟ يحب يلحس الترمه وما يلحس الترمه، واش دخلني فيها انايا؟ القواد يبقى قواد بالنسبة لي انا، tout simplement. جي كفاية يجي، ما يهمنيش فيه الخبز هذا تاع اليوم والله. عارفيني malade des nerfs، عارفيني ça va pas في الراس تاعي، نشوف الدواء يجيو انايا يديروا لي commentaire، هذاك يجي يدير لي جعفر انا يدير لي commentaire انايا ي commenter يقول لي c'est bon c'est bon pourquoi faire. وعلى بالك ريبيكا، على بالك الشعب تاعنا يحب بزاف ال clash ويحب بزاف الهضرة ويحب بزاف المشاكل، donc سوسم كان donc بالعيد، donc خطيك مني انا je donne mon point de vue. قلت لك راه ال sac تاعك راه des faux sacs، donc بلا ما تزيدي معايا الهضرة parce que انا نعرف نخرج لك كلش. تعطيني des leçons dans ma vie à moi، عطية لعمرك دابا les leçons. جيت مني كبيه انا حتفهميني انا تهزي les sacs تاع la marque وتروحي تشري des pyjamas تاع بينكي. عندك des sacs 84 sacs وتسكني في F2، ما عندكش حتى بالكون، ودرك رحتي شريتي F3، رحتي شريتي F3 بال balcon parce que ال balcon حرق لك القلب تاعك. انا حياتي كاملة عقبتها في البالكونات، لكن انت هذا وين تكسبي بالكون في حياتك. انا نعرف واحد عنده دراهم يحط باباه vraiment، يحط فيلا ويحط فيها piscine ويحط فيها جاكوزي ويتمتع مع حاله، ولا اللي عنده باباه هذا يروح يكري F3 ويقول للناس اللي شريت F3. هاي fourchette اليوم مازالت ما خرجتش la vaisselle. انا قلت لك ريبيكا on n'a pas même عقلية، on n'a pas même vécu، ما نشبوش خلاص بعضنا، خلاص. انا ماني تاع كباريات، ماني تاع ملاهي، انا ما تكبرتش في الشيء هذاك خلاص. وما نضحكش على الناس في اللي يديروا في الشيء هذا، je m'en fous، j'en ai rien à foutre، c'est leur problème c'est pas le mien. بصح انا مش تاع الشيء هذاك خلاص. انا خرجت هكا vite fait tout simplement، وكي نتكيف انايا، انت تكيفي تانيك، تكيفي الحشيش وتشربي وديري كل، درتيهم كل العطيان وعطيتي وقلتيها بفم وقلتي عطيت، بصح انا jamais عطيت في حياتي، ماهيش كيف كيف. انت تحوسي على المشاكل، انت جاي ت commenter، كون بلعتيها c'est mieux non، حتى نوليو في الشيء هذا، نوليو في المشاكل هذوما الكل. وعن بالك بلي العرب تاعنا يحبوا les clashs، يموتوا على les clashs، يحبوا يسمعوا واش كاين واش ما كانش. Pourquoi on va voir حابة تفهميني بالسيف بلي الساكن تاعك c'est des vrais وما تعرفيش حتى تلبسي. نهار جاتك هنا بيوتي، شتي ديك اللبسه اللي جابتها لبستها، لبسه واحد ال gilet هيك noir طويل ما فيهش les manches، ولابسه واحد ال pull هكا les couleurs فيه، وهذا ال sac زعما غوتي. واش لابسه واحد basket beige مع سير. عندك دراهم روحي شوفي styliste يعلمك اللبسه يا ربك، كي ما تعرفيش تلبسي. كي حابة تكوني مع الناس تاع الهاي واي، خاصك تعرفي كيف تلبسي. ما تروحيش لابسه كاك، ما تعرفيش حتى تلبسي يا عزرية. شي تهضري معايا. ونخليه ال four شوية يسخن. كاينين الناس يعصبوا بزاف، كاين الناس ils profitent، ils provoquent، ils te cherchent، كي شغل يقول لك انا ربي تاعك، voilà. وانا يقول لي ربي تاعك هذيك انا ما نحملش تاع انا ربي، نحملهاش، parce que انا نعرف الرب تاعي الفوق، استغفر الله يا ربي، هذاك هو الرب تاعي c'est tout. وال président تاعي هو ماكرون، والرسول صلى الله عليه وسلم هو محمد صلى الله عليه وسلم، هذاك هو الرسول تاعي انا. C'est tout c'est tout c'est tout c'est tout. ها واش كاين، الدين تاعي عرفت وش هو، الدولة اللي ساكنة فيها على بالي شكون هو الرئيس تاعي، العنصرية ما كانش في البلاد هذيا، donc كل واحد يحكم زب القدر تاعو، فهمت؟ نهار تكوني متزوجة بيا وتحوي فيا تميت كروحي تهضري معايا، اما درك tu peux pas تهضري معايا، درك tu peux pas، درك انا mon point de vue نعطيه، انا نقول بلي ياسين ميرسي، نقول بلي راكي كدابه، c'est que راكي كدابه بلا ما نتمنيكو مع بعضنا، وما تشوفي وما تبليليش وما تطلعيش القردة في الراس تاعي، parce que نولي نخرج لك انا بواحد الخرجات، كل الفيديوهات تاعك في كل بلاصة، من حيث بديتي حتى لدرك et tout ça، ما تدخليش فيها عريفه شريفه وعفيفه وتقولي للناس ديك المرة في واحد الفيديو تقول لهم انا jamais تعريت و jamais ما عرفتش كيفاش jamais تعريتي، الفيديوهات تاعك كل شفتها انا presque، كيفاش jamais تعريتي و jamais طيحتي و jamais، وانتي بنت فاميله وانتي بنت ناس وما نعرفش تبني كي بنتي بنت من دابا، بنت من شكون هما ليك معروفين، هما ليك غيش. يا اخي كنتي تاكلي برا وترقدي برا وكلشي وتطلبي لله يا محسنين، جيتينا في les réseaux sociaux لله يا محسنين، درك مع من قاعدة تلعبي، على من، مع من قاعدة تهضري درك؟ هذيك المرة جاية تقول لك الطلابه هي امك يا قحبه يا عطايه، بلا ما تزيدو تكرزوني هاك وتزيدو تطلعوها لي في الدماغ تاعي، نزيد نولي ازرع يبت اليوم. انا كي يجي واحد فلان بنت ولد فلان هكا غيش هكا ويجي يلعبها عليا وما نعرفش وين، نقول له bien sûr oui معليش نضحي، بصح واحد كان طلاب اكثر مني انا يطلب ويجي انا يقول لي انا طلابه، دزي معاه روحي تعطي قبل ما نقول لك روح تعطي. مسخير والتمنيكه ديال تمنيكه كبيرة بزاف، تمنيكه كبيرة بزاف. دارت salon de coiffure كي شغل، دارت معمل في الجزائر ولا دارت سبيطار gratuit للناس باش ما يخلصوش، ولا دارت مصنع كبير خدمت فيه في l'usine كما نعرف قدام جزائري. يقول لك ولاد بلادي ما يخليونيش، ولاد بلادك كل حاجة يمشطوا عندك، دزيتي كلهم حتى شبعتي ودوك يزيدو حابين يجيو في الصالون تاعك، ومازالتي برك تطلبي. خارجه ديك النهار نسمع فيك انا ما جاونيش، وانا يوتيوبرز ما جاونيش، وانا عملت فيهم الخير وما حبوش يجاوني. انتي كلبه، انتي كلبه، قاعدة تطلبي في الناس كل ما اروحي لل salon de coiffure تاعي، الرب العالي ما عندكش الخشم à ce point-là، ما عندكش النيف à ce point-là، تطلبي في الناس تقول ما ارواح عندي ال salon coiffure انتم ما حبيتوش تجيو تعاونوني، c'est ça. عندك يا اخي salon coiffure على لا خدمة عليه، اللي حب يعرفك يا اخي، اللي حب يجي عندك يجي عندك، واللي مش حب يجي عندك ما تساليش الناس، وما تلعبيهاش مافيا، وما تلعبيهاش بربونه على الناس، فهمتي؟ وين تحبي توصلي معايا انا نوصل معاك، تحبي قانونيا، تحبي نيكيا، تحبي comme tu veux، انا نوصلها معاك، ما كان حتى مشكل. انا الراس تاعي فارغ انا، parce que في وقت الدزك ما تلقاي حتى في واحد، وقت الدز ما تلقاي حتى واحد، انا نقولها لك من هنا. نكوبي نروح live واحد اخرين، الدراري والبنات.